سلام البنات، اليوم عندنا كفته ديال السردين بلا sauce tomate. عندنا في المقادير السردين شحال ما بغيتو، كيلو، نص كيلو، على حسب افراد العائله. غنغسلوه مزيان ونحيدوا له السنسول ونحيدوا له الشوك اللي في الظهر ديالو ونخليه يقطر. من بعد نديروه في ال hachoir وغادي نطحنوه مزيان وغادي نزيدو عليه التوابل. نزيدو شوية ديال الملحه، شوية ديال الابزار، شوية ديال الكمون، واحد نص معلقه ديال راس الحانوت، الثومه، القزبور مقطع. غادي نخلطوا هاد المقادير كلها وغنديروه كويرات. من بعد ناخذ مقلة نديرو فيها الزيت البلدية ونديرو داك الكويرات من فوق داك الزيت ونضيفو عليه la sauce tomate وغادي نخليوه يغلي مزيان. ومن بعد نزيدو واحد معلقه ديال مطيشه الحك وغادي نزيدو شوية القزبور طري من الفوق ونخليوه حتى طيب. وها السردين ديالنا واجد.